شلونكم، شلون صحتكم؟ وياكم مصطفى. اليوم جايب لكم برنامج حلو وجديد تقدر منه تشحن جواهر Clash of Clans او Clash Royale مجانا وبدون تعب وبدون مصاريف. اولا هذا البرنامج راح احط لكم اياه الرابط بالوصف، ان شاء الله يعجبكم. تطبون عليه مثل ما تشوفون شباب. اول ما تطبون عليه يطلع لكم هاي الصفحة الرئيسية. مثل ما تشوفون هاي بطاقات جوجل، بطاقات امازون، Xbox، فيفا 6، فيفا 17، فيفا 16، اي اللي يعجبكم. تجون هنا تطبون. انا هسه مسجل دخول. بدل هاي النقاط هسه انا عندي 10,000 نقطة. تلقون شلون العلامة، شلون الصورة، تدخلون عليه، تطببون الايميل وال password. كملتوا شباب، دخلتوهن، تخرجون تدخلون هنا تلقون تطبون على get names. هنا تلقون هنا برامج او العاب تدخلون عليهن وتظلون بين 5 دقائق هيج لحد ما يكمل. 5 دقائق هيج تسجل بها وقت وتخرج. يعطوك هنا نقاط. هاي النقاط هسه انا عندي 10,000، مو تجمع عدد انت اللي تريده. طب هنا تشتري بطاقة، مثلا هاي ب30,000، 30,000 نقطة، هاي ب160، هاي ب90، وهكذا شباب. وحلو بالبرنامج انت كل يوم اذا طب على البرنامج يعطوك 400 نقطة. هذا الحلو بالبرنامج شباب، وهذا اللي كان عندي. واتمنى انه تدعموني بال like والاشتراك، وان شاء الله يعجبكم هذا البرنامج، لان اني مو مثل الباقين اعطيكم برامج وبوك منكم ال password او الايميل او برامج تهكير Clash of Clans، كله كذب. انا اعطيكم برنامج موثق به، ولد صاحبي طاني اياه وقال لي اعرضه على اليوتيوب. وان شاء الله تدعموني بال like والاشتراك، ما تبخلوا، والكومنتات. هذا اللي كان عندي شباب، وشكرا والى اللقاء.